أعزائنا المتابعين، أهلا ومرحبا بكم في جولة سريعة سنتكلم فيها عن الفوبيا، أسبابها وأعراضها، تشخيصها وطرق علاجها. الفوبيا، والتي تعرف أيضا بالخوف المرضي، هي اضطراب نفسي يتسم بالخوف الشديد وغير المبرر من أشياء أو مواقف معينة. هذا الخوف يتجاوز حدود القلق الطبيعي ويصبح معيقا لحياة الشخص الذي يعاني منها. فالفوبيا هي نوع من اضطراب القلق الذي يؤدي إلى ردود فعل مفرطة وغير منطقية تجاه مثيرات معينة. يمكن تقسيم الفوبيا إلى 3 أنواع رئيسية: الفوبيا البسيطة مثل فوبيا العناكب أو الأماكن المرتفعة، والفوبيا الاجتماعية مثل الخوف من التحدث أمام الجمهور، والفوبيا المعقدة مثل الخوف من الأماكن المغلقة. تعود أسباب الفوبيا إلى تفاعل معقد بين العوامل البيولوجية والنفسية والاجتماعية، ومن بين هذه الأسباب العوامل الوراثية، حيث تشير الدراسات إلى أن هناك مكوناً وراثياً للفوبيا، ويمكن أن تنتقل الاستعدادات لتطوير الفوبيا عبر الأجيال. وأيضاً التجارب الشخصية، فقد تنشأ الفوبيا نتيجة لتجربة سلبية أو صدمة مرتبطة بموقف معين. على سبيل المثال، قد يتطور الخوف من الكلاب بعد التعرض لهجوم كلب في الماضي. ثالثاً العوامل البيئية، حيث يمكن أن تساهم العوامل البيئية مثل التربية والمحيط الاجتماعي في تطوير الفوبيا. فالأطفال الذين ينشأون في بيئة مليئة بالخوف والقلق قد يكونون أكثر عرضة لتطور الفوبيا. وتتنوع أعراض الفوبيا بناء على نوع الفوبيا ومستوى شدتها، ولكنها غالبا ما تشمل الخوف الشديد والمستمر، هو خوف غير منطقي ومبالغ فيه من مواقف أو أشياء معينة. تجنب المثيرات، مثل تجنب المواقف أو الأماكن التي تثير الفوبيا. والأعراض الجسدية، مثل تسارع ضربات القلب والتعرق والشعور بالدوران وضيق التنفس. يتم تشخيص الفوبيا بواسطة الأخصائيين النفسيين بناء على معايير معينة تتضمن التاريخ الطبي للشخص والأعراض والتأثير على الحياة اليومية. ويمكن استخدام مقابلات تشخيصية وأدوات تقييمية لتحديد نوع الفوبيا وشدتها. وتتوافر عدة استراتيجيات لعلاج الفوبيا، من أبرزها: أولاً العلاج السلوكي المعرفي، ويهدف هذا العلاج إلى تغيير الأفكار السلبية والسلوكيات المرتبطة بالفوبيا من خلال تقنيات مثل التعرض التدريجي للمثيرات المخيفة. ثانياً العلاج الدوائي، حيث يمكن استخدام بعض الأدوية مثل مضادات الاكتئاب ومضادات القلق لتخفيف الأعراض. ثالثاً التعرض التدريجي، ويعتبر أحد أهم أساليب العلاج، حيث يتعرض الشخص تدريجياً للمثيرات المخيفة تحت إشراف معالج محترف حتى يعتاد عليها ويقل خوفه. وتؤثر الفوبيا بشكل كبير على حياة الأفراد الاجتماعية والمهنية، وقد يجد الأشخاص الذين يعانون من الفوبيا صعوبة في الحفاظ على العلاقات الاجتماعية، أو قد يواجهون تحديات في أداء وظائفهم اليومية، وهذا يمكن أن يؤدي إلى العزلة الاجتماعية والشعور بالوحدة. وأخيراً، الفوبيا مرض نفسي يتطلب فهماً دقيقاً وتدخلاً علاجياً مناسباً. من خلال البحث والتوعية يمكننا تقديم الدعم اللازم للأشخاص الذين يعانون من هذا الاضطراب، وتمكينهم من التغلب على مخاوفهم والعيش في حياة طبيعية. أعزائنا المتابعين، كنا في هذه الجولة السريعة حول هذه الحالة النفسية، الفوبيا. إن أعجبكم المحتوى نرجو الاشتراك وتفعيل زر الجرس ودعم القناة. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد.
عندما ينسج الصوت معنى الحرف.